بعد حول. أول حاجة نقول مبروك أنا على الفريق نتاعي، فريق السمارة، وعلى السمارة الكل، جمهورنا اللي غادي وجمهورنا اللي جاء. المقابلة كانت دور نهائي، معناها اللي يتم معنى الكلمة على كل المستويات، على مستوى التنظيم، على مستوى الجماهير، على مستوى حضور معناها الناس مشكورين هنا منطقة على الحضور نتاعهم صغار وكبار. donc نرجع للمقابلة، المقابلة ماك تعرف مقابلة دور نهائي، stress كبيرة، معناها اندفاع كبير ياسر صار في المقابلة هذه، وهذاك علاش ترى معناها حتى l'écart معناها 3 points. معناها هنا يوريك اللي ثم défense واقفة من زوج فرق. الحمد لله معناها l'objectif نتاعنا وصلنا له اللي هي البطوله. مازال بيجي معناها المشوار طويل، مازال كاس العرش. ان شاء الله نكونوا نحن ديما ما نسبقوش الاحداث، mais راهو برشا charge كبيرة على اللاعبين. السنة معناها لعبنا كاس افريقيا وبعد معناها البطولة ورجعنا عاودنا لعبنا كاس افريقيا في العيون، معناها برشا charge كبيره. مشكلة الملاعبيه نتاعي، المستوى نتاعهم، معناها التضحيات هذه كل، سواء اللاعبين سواء المسؤولين. والحمد لله ديما نرجع ونقول راهو المشوار مازال طويل، مازال عندنا كاس العرش، ان شاء الله نكونوا في اتم الاستعداد. شنو بقيت التجربة ديالك 4 سنوات في البطولة الوطنيه؟ شنو الانطباعات ديالك؟ والله انا هذا المستوى ديال كره اليد. انا هذه البطوله، معناها البطولة الثانية اللي لعبتها. كما قلت لك معناها وديما نديكلاري معناها راهو الفرق هنا ناقصه تدريبات، يلزمهم يتدربوا برشا كل يوم، على خاطر انا الفرق مظلومه. راه انا نحب المعلومة هذه توصل لاعلى سلطة في المغرب، اللي راهو كرة اليد تنجم تنجح وتنجم تمشي لبعيد. اعطيهم حقهم اكثر، انا هكا نتمنى اعطيهم حق، خلي الفرق تتدرب يوميا، خلي اللاعبين يحتكوا، خلي التربصات هذه راهي هي اللي تحسن. راه مش باش ترانا 3 مرات في الاسبوع ولا مرتين في الاسبوع وتحب تتحسن، تحب تلعب مع المنتخب التونسي والمنتخب الجزائري والمنتخب المصري. هذونا راهو تعداو وهربوا علينا، ما هربوش، معناها ثم امكانية باش نخلطوا، اما راهو بالعمل، راهو باجتهاد، راهو لازم الفرق ديما نرجع، راهو الفرق اللاعب لازم يتدرب يوميا باش ينجم يطلع من المستوى نتاعو باذن الله. اعطيهم حقهم اكثر من هكا باذن الله. كيف كديروا انتم ما بين السماره والمدن المغربية؟ والله باش نقول لك هذايا التتويج نتاعنا هو التضحيات اللي نقوموا بها، خاطر حتى حد ما هو عالم اللي احنا كي نمشيو ونعملوا سفريات معناها مسافات معناها فوق ال 1000 كيلومتر. اقرب مقابله عندنا 600 كيلومتر اللي هي اكادير، اقرب مقابله، معناها الباقي كلها نلعبوا برا معناها 1200. التزاوج ما بين التدريب. والله طبعا قلت لك نحن تضحيات كبيره، نحن راهو تضحيات كبيره، والسلطات غادي قايمين بالواجب معنا، قايمين بواجب كبير معنا، ندربوا كل يوم. حاجة نحب نقولها لكم ونوصل المعلومه، فريق وداد السماره راهو كانت توج راهو عن حق وراهو بالعمل، راهو ما جاش تتويج هكاكا، رانا ما يعلم الا الله، والناس كل يمكن ما عندهاش فكرة احنا شنو ندربوا، على خاطر تعرف انا المدرسة التونسية احنا ندربوا صباح وعشيه. هذا باش تكون عندكم فكرة على الملاعبيه نتاعي، دربوا صباح وعشيه، وكان تحسن niveau المستوى السماره راهو grâce العمل، ما ثم حتى شيء جات هكاك، راهو بالعمل. والحمد لله ان شاء الله كما قلت لك مازال مشوار، مازال كاس العرش، ان شاء الله نكونوا في اتم معناها الاستعداد.